السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في فيديو رقم 17 من الحصص التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال لي بريباراسيون كيف ما العاده. اليوم غادي نطرقوا شويه البتي فود بالمناسبه ديال العيد ان شاء الله. غادي نديروا دي فينونسي وغادي نديروا النوغا بالكاناش. دونك عندكم لو شوا اما كاناش كلاسيك عادي او لا كاناش كراميل اللي بجوج بهم ديجا تطرقنا لهم. غنعاودوا نديروا واحد التذكير ديالهم اليوم ان شاء الله. دونك بالنسبه لي فينونسي غادي نحتاجوا 145 غرام ديال الزبده خاصها تكون بوغ نوازيت، نحتاجوا 150 غرام ديال السكر سمول دونك سنيده، 70 غرام ديال بودر داموند الغبره ديال اللوز، 70 غرام ديال لا فارين دونك الدقيق، 150 غرام ديال البيض البيض، تقريبا واحد 2 كويير بومبي ديال الشوكولا فيرميسيل. بالنسبه للبلون دوف دونك 150 غرام. دونك غادي كاين اللي غيطرح تساؤل كيفاش ممكن نحصلوا على 150 غرام. البيضه كتوزن لنا 55 غرام، لا حيدنا القشره كتبقى لنا 50 غرام، 30 غرام ديال البيض البيض و20 غرام تقريبا ديال الصفر البيض. هنا كنهضروا على لي زو مويان، دونك كاين اللي طاي كيف ما كتعرفوا على في البيض. دونك باش نربحوا الوقت اول حاجه غنديروا البوغ ديالنا فوق البوطه، دونك كنحصلوا على بوغ نوازيت اون باراليل. دونك غنحاولوا ميلونجيو البلون دوف ديالنا مع سكر سمول. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا ماشي نمونتي وانما بور ميلونجي لاباري. دونك نحاولوا نعطيهم واحد الفيتاس اللي هو مويان، ما نعطيوش فيتاس مجهد دونك باش نيفيتيو لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال لي بلون دوف ديالنا. دونك كوم سا باش نحافظوا على لا روسيت. بالنسبه لي مول دونك ملي غنصاوبوا لاباراي وغادي نوصلوا ليطاب ديال الدريساج غنوريكم المول اللي غادي نخدموا به. نتوما تقدروا تستعملوا اي مول. كذلك نقدروا نستعملوا هاد لاباراي ديال الفينونسي كوم ان بيسكوي مثلا في لي زونترومي اكtualisé، لي زونترومي غلاسي. فوالا دونك مرة نشوفوا كونتروليو الزبده ديالنا. كيف ما كتعرفوا الزبده عندها جوج ديال لي بوين كريتيك و بوين فيزيون. دونك بوين كريتيك هي درجه الحراره اللي كتبدا تذوب فيها الزبده، و بوين فيزيون هي درجه الحراره اللي كتحرق فيها الزبده. دونك حنا ما بغيناش ماشي نحرقوها. دونك نوازيت بريسك بغيلي، بريسك تقريبا محروقه، يعني كنلعبوا على واحد لا طومبيراتور ديال يعني كنقربوا ل 120 دوغري اللي هي 120 دوغري بيان سور هي بوين كريتيك ديال ماتيير غاس اون جينيرال. فوالا دونك ملي تنخلطوا لي زاباري ديالنا كنزيدوا الدقيق اون ميم طون لا بودر دامون ديالنا. فوالا تنخلطوا بالطريقه هذه. دونك الفيتاس دائما ما تيكونش مجهد، تنحصلوا على واحد لاباراي اللي هي هوموجين. فوالا كيف ما كتشوفوا دونك الخليط ديالنا هو هذا. دونك اون اتوندون نوصلوا لا طومبيراتور دونك اللي بغينا في لو بور اللي هي بور نوازيت. خليكم معنا ورجعوا باش تشوفوا كيفاش ندخلوا الزبده ديالنا نوازيت لاباري ديالنا. فوالا من بعد ما ضفنا دونك كيف ما شفنا في تالور، بعد ما شفنا الزبده ديالنا دونك نوازيت بيان سور كنا كنزيدوها وهي دافيه. دونك تنخلطوا جوست باش نحصلوا على واحد لاباراي اللي هي هوموجين. فوالا دونك غادي نديبراسيوها في باسينه ريزيرفيو فري تقريبا واحد اون دوميور واحد 30 دقيقه. من بعد غادي نخرجوها وغادي ندخلوا ليها الفيرميسيل وندوزو ديريكتومون ليطاب ديال لا كويسون ان شاء الله. بعد ما خلينا لابار ديالنا تسالى بيان سور اللي دخلنا ليها بوغ نوازيت. دونك غادي نزيدو الفيرميسيل ديالنا كيف ما قلنا 2 كويير بومبي. دونك غادي نحاولوا ندخلوا الفيرميسيل. فوالا لاباري ديالنا بهذا الشكل هذا. ومن بعد ندوزو مباشره
نعمروا المول ديالنا. دونك كنحتاجوا واحد البوش ادوي دو بريفيرونس. فوالا. دونك بالنسبه للمول انا غنستعمل هذا المول هذا. تقريبا كنعمر لامي هوتور ديال القالب اولا المول اللي عندنا. دونك انا استعملت هذا ديال السيليكون. فوالا. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه حتى نساليو المول ديالنا، من بعد ندوزو لا كويسون 170 درجه الحراره مده ديال 8 ديال الدقائق. دونك من بعد ما سالينا العماره ديال لي فينونسي ديالنا، دونك نقدروا نخليو لا موتي دونك بهذا الشكل هذا بما فيه داك الديكور ديال الفيرميسيل. لا موتي نقدروا نزينوه بهذا الشكل هذا لي زامون ديفيلي. نقدروا نديروا لي فروي كونفي اللي كانوا ديسپونيبل. دونك نديروا لي بيغارو، لي بيبيت شوكولا. فوالا. دونك غادي نرجعوهم او فخي واحد دقيقه 15 مينوت تقريبا، واحد 10 حتى ل 15 دقيقه، ومن بعد ندوزو لا كويسون مباشره. دونك من بعد ما طيبنا لي فونونسي ديالنا بيان سور خليناهم يبردوا واحد شويه، ديموليناهم. دونك عطينا نقدروا يعني اباي وحده نقدروا نشوفوا لنا جوج ديال لي سورت. دونك هادو خليناهم بحال هكا بهذا الشكل هذا ديال الشوكولا فيرميسيل. دونك لا دوزيام درنا فيهم لي زامون ديفيلي وفينيسيون درنا فيهم سكر غلاس. بالنسبه لهادو دونك غادي نديروا لهم بحال هذا الشكل هذا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا غطسناهم في الكاناش اللي ديجا تكلمنا عليه في جوج ديال لي فيديو جو بونس، ودرنا فيهم شي حاجه لي كروكون، درنا لي نوا. دونك غادي نديروا بهذه الطريقه هذه تنطرومبيو. فوالا لا بياس ديالنا. دونك كنت نبتوها بلي نوا يعني بواحد الطريقه اللي عشوائيه. فوالا. دونك بهذا الشكل هذا. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه وفي الاخير ان شاء الله ديال الفيديو غادي نقدم لكم يعني الدريساج النهائي ان شاء الله. دونك من بعد ما سالينا الفينيسيون ديال لي فينونسي ديالنا درنا فيهم الكاناش مع لي نوا. دونك الشكل النهائي ديال لي فينونسي ديالنا هما هادو. نتمنى تكون الوصفه تكون خفيفه الظل يعني وواضحه. خليكم معنا ندوزو مباشره النوغا ان شاء الله. دونك غادي ندوزو ديريكتومون للنوغا بتي فور نوغا. دونك النوغا غنصاوبوها ان شاء الله اليوم بالسيزام، تقدروا تعوضوه بلي زامون تكون كاسي. دونك لي زامون ديفيلي ونقطعوا طريفات صغيرين. دونك اليوم غنصاوبوهم بالسيزام. غنحتاجوا 75 غرام ديال السكر سمول سنيده، 75 غرام بور دونك الزبده، 125 غرام ديال الزنجلان، و75 غرام ديال الجليكوز. دونك الجليكوز مع السكر سمول مع لو بور. دونك تنخلطوهم فوق البوطه. دونك بروميير كويسون. هذا البتي فور هذا دونك تنديروا جوج ديال لي كويسون. بروميير كويسون كيكون في لو فورنو، لا دوزيام كويسون في لو فور. من بعد عاد تنديموليهم وتنعمروهم بالكاناش ونعاودوا نسدوهم. دونك تنخلوا الخليط ديالنا فوق البوطه حتى يكون لنا متجانس يعني الكل كيذوب كيتجانس. عاد كنزيدوا عليهم غران دو سيزون. دونك فوالا الزبده ديالنا بريسك تخلطات لينا مزيان مع الجليكوز مع السكر سمول. دونك نمشيو نحصلوا على هذا الخليط هذا تنضيفوا مباشره دونك السيزام ديالنا. فوالا. دونك تنجمعوا لاباراي. فوالا بهذا الشكل هذا. دونك تنخلوا لاباراي تجمعنا شويه ماشي بزاف فوق البوطه ونديبراسيوها في البلاصه. دونك فوالا الخليط ديالنا ها هو واجد.
دونك غندوزو مباشره. دونك غادي نديرو رومبليساج ديال هاد المول هذا السيليكون اللي عندنا. دونك دو بريفيرونس نستعمل 2 كويير. فوالا تنبقاو ماشي مع المول ديالنا بهذه الطريقه هذه. دونك حتى كنساليو الرومبليساج ديالو وتندخلوه ديريكتومون الفران درجه الحراره 160 170 واحد 3 حتى ل 5 ديال الدقائق، ونخليهم ياخذوا لا ريفروديسمون كومبليت ديالهم. ابخي كندوزو كنعمروهم. دونك من بعد ما طلبنا النوكا ديالنا بيان سور خليناها تبرد. دونك باش كنعرفوا النوكا مزيانه ولا لا، دونك كتكون لا تيكستور ديالها دونك قاصحه شويه. دونك كونت كنرجعوها للمول ديالها بهذا الشكل هذا، وتندوزو دونك نعمروها بالكاناش. نقدروا نديروا كاناش دونك نوار، نقدروا نديروا كاناش كراميل، بجوج بهم طرقنا لهم في دي فيديو. تقريبا طبقه ديال الكاناش، وتنعاودوا نسدوها بالنوكا. فوالا تنمشيو بهذا الشكل هذا. دونك تنكملوا المول ديالنا بهذه الطريقه هذه، ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التقديم ان شاء الله. دونك من بعد ما عمرنا لي مول ديالنا بيان سور رجعناهم للفخوا باش يشدوا راسهم شويه، لقينا شد راسو. كيف ما كتشوفوا ديموليناهم عطاونا هذا الشكل هذا. دونك نقدروا نزينوهم بلا بات شوكولا. دونك درنا جوج ديال لي ديكوراسيون بلا بات شوكولا. كيف ما نقدروا نستعملوا لا بات شوكولا يعني في لي مول سيليكون دي بابيون ولا وريدات ولا كيف ما بغينا. بالنسبه لا غوسي ديال بات شوكولا غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله. دونك النوكا ديالنا كيف ما كتشوفوا درناها بكاناش شوكولا نوار هي هذه. في الاول طرقنا لي فينونسي كيف ما كتشوفوا التقديم ديالهم هما هادو. دونك درنا جوج ديال لي صوص، وحده بلي زامون ديفيلي، وحده درنا بها بالكاناش وبلينوا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى الطريقه ديال الشرح يعني ولا غوسيت ولا تكنيك بريباراسيون تكون واضحه. تبعوا لي زيتاب وحده بوحده ان شاء الله باش تخرجوا لهاد الريزولطا هذه. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم. فيديو جاي ان شاء الله.